ايه ده؟ بتاع مين ده؟ الشمس ده الشمس روح. يا بيا يا فؤاد عامل ايه؟ الكيس الشمس بتاعت انتك ضاع ب25 جنيه. كيس الشيبس بتاعك ضاع ازاي يا ابني؟ والله يا عمي مش عارف جبته ومش فاكر نسيته فين، لا اما وقع مني لا اما نسيته في حته. معلش يا عم يعوض عليك ربنا، معلش. انا داخل انام شويه. انا هنام بقى، انا مخنوق، جاي من الشغل مخنوق قوي، ادخل انام. وطلع بتاعه بس طعمه جامد قوي، ده كيس شيبسي بالفراخ، طعمه جميل بشكل، بس وحط امه ما هديهوله. كده كده لسه واكل مش جعان، لما اصحى اجيب رغيفين فينو واكله بيه. هو فؤاد ماله عامل كده ليه؟ ما بقاش. انا اخش اشوفه. ايه ده؟ هو مش ده الكيس الشيبسي بتاعي اللي انا كنت جايبه؟ يا ابن الحرامية يا فؤاد، هو ده الكيس الشيبسي بتاعي. يا ابن الحرامية يا فؤاد، وربنا لخبط وشك. ايه ده؟ ايه الاسود ده؟ ايه ده؟ يما امي مش هي. ابيليا وقع عليا بوهيا ولا ايه؟ ايه ده؟ يما ده ايه ده؟ ده عفريت ده ولا ايه؟ انا حاسس من اول الشقه دي معفرطه. يما ايه الاصوات دي؟